الحكومة الإندونيسية إجراءات وقوانين تساعد على التباعد الاجتماعي في أكثر من 16 محافظة ومدينة للحد من تفشي فيروس كورونا، وشملت الإجراءات وقف إقامة صلوات الجماعة وتوقف كافة الطقوس الدينية الجماعية لمختلف الديانات. لكن هذه الإجراءات لم تشمل بعض الأقاليم التي لم تسجل فيها إصابات، وبالتالي سمح ببعض التجمعات ومنها إقامة الصلوات وصلاة التراويح في الشهر الفضيل. مسجد بيت الرحمن في إقليم آتشي بأقصى غربي إندونيسيا من بين المساجد التي تشهد إقامة صلاة التراويح، لكون آتشي من الأقاليم الخمسة الأقل عدد إصابات بفيروس كورونا في البلاد، وهذا ما دفع سلطاتها ومجلس علمائها إلى ترك الخيار للمصلين بين الصلاة في المساجد أو في المنازل مع مراقبة أي إصابات جديدة. كما دعا العلماء الناس إلى عدم التنقل بين القرى والبلديات لأي أعمال اعتادوا عليها في رمضان. مع بدء تفشي كورونا التزمنا منازلنا، كانت أياما صعبة وأثرت في نفوسنا جميعا وخصوصا الأطفال، فلم أكن أسمح لهم بالخروج مطلقا، واليوم عندما علموا أننا سنخرج إلى السوق غمرتهم السعادة. ولأن حالات الإصابة بالفيروس في آتشي هي لعائدين من خارجها وقد تم حصرها، فإن الفتوى بإقامة صلوات الجماعة قد تتغير في حال ظهور إصابات جديدة، وهو ما جعل توفيق كيلانا محافظا على صلاة الجماعة لأن منطقته ما زالت في مأمن حتى الآن. ما لم تصدر الحكومة قرارا بوقف إقامة صلاة الجماعة، سأبقى أذهب لأدائها في المسجد. أما في جاكرتا ونحو 20 محافظة ومدينة في بضعة أقاليم فالوضع مختلف بسبب وجود عشرات الآلاف من المصابين والمشتبه في إصابتهم بفيروس كورونا. لهذا ينفذ قرار التباعد الاجتماعي بتعليماته، ومنها وقف الصلاة في المساجد وكذلك الحال في الكنائس ومعابد الديانات الأخرى.